حبيبي سجودي، وين كنت؟ مشتاقة لك كلش هواي. لك عمري، انا هم مشتاق لك. جبت الغرفة وجبت الذيل. ليش؟ واخيرا. وجبت لك tracksuit. يلا دقوم حبيبي، خلي احكي ويا خطيبي سجودي، نريد نكمل سالفتنا مال العرس. يلا روح يم ماما، يلا. ماما قالت تبقى يمهم، ما اروح. ادري يمنا شو تسوي؟ من نتزوج هم تبقى يمي. يا حبيبي قوم روح. زهورة، انت مو تحبيني؟ بقيني يمك. إي ادري تحبني، اخذك ويا البيت رجلي. دقوم حبيبي، شوف ماما شو تريد، قوم. ماما قالت ابقى يم سجودي. تعال يا ماما يا حبيبي، انا مو قلت لك جبت لك tracksuit؟ اي. غير تحت قدره. احسن منك يجيب لي ملابس. آه. سجودي جاب لك tracksuit حلو. دقوم حبيبي، البس tracksuit، تعال شوف السجودي. ويلا. لك بابا، الله يخليك، لك مو موتتني، ما تقول لي شنو سالفتك؟ لك ايش وقت اقعد وياها؟ ايش وقت نسولف؟ لك بابا، انت شنو؟ متفقين بالنيشان، ويا النيشان انت جايني هديه؟ شو تريد؟ فهمني، شو تريد من عندي؟ انا اقول لك شو اريد. شو تريد؟ انت تجيب لها بس ما تجيب لي. لك هسه مو جبت لك tracksuit؟ بابا حبيبي، انت باكر تكبر، بس ايش تكبر بعد؟ شواربك لينا صايرة جنح، صاير جنح مال طويرني بدول مع عمج ورقي. قوم حبيبي، خلينا نسولف انا واختك. زين، عندي tracksuit يا لون. يا لون تحب انت؟ هذا الوردي. تحب وردي؟ تحب بمبي؟ وانا جنبك وانت جنبي. اي. عمي اطيل بمبي مالتي. حياتي، عندي حل. هو. قومي تجيبي لي tracksuit وتعالي. صار. قومي. صار. شو تريد؟ شو تريد مني؟ مو قلت لك فكني، هسه تحكي ويا اختك، ابدا اسولف وياها، اريد نتفق. شو تريد مني؟ اول ما تجي اختك شو تسوي؟ شو تسوي؟ اقدر ال tracksuit. تقدره وتنام بيه، تقدره وتنام بيه.